عسلامة يا جماعة. en fait نحب نعمل فيديو اليوم على خاطر ثم برشا توانسة قاعدين يجيو يعيشوا في باريس وعندهم برشا تساؤلات و ils sont très inquiets surtout من الأول على l'installation على كيف باش يجيو لباريس فين باش يسكنوا شنو باش يعملوا كيف باش يعيشوا et donc là je me suis dit علاش ما نعملش une petite vidéo اللي باش نحكي فيها شويه هكا على الاكسبيريونس نتاعي وكان هكا نولي نعمل اون سيري نتاع دي فيديو كل مره نحكي لكم على حاجه سولون شنو ما نتوما تحبوا تعرفوا شنو تحبوا تراو شنو تحبوا تتعلموا ولا شنو الحاجات اللي تحب نحكي لكم عليهم en partant de mon vécu معناه نجم نغلط في حاجات جو في سي باش نعطيك المعلومات اللي بالحق متاكده منهم على الاخر اللي مش متاكده منهم تنقول لكم عليه باهي اون غو باش نحكي لكم شويه على روحي انا كمان نعمل بريزونطاسيون صغرونا انا طلعت لفرنسا en 2014 عملت البروجي فان ديتود نتاعي لهنا قريت بريباراتوار و اونسي في تونس ensuite طلعت لهنا باش عملت لي فو نتاعي ومن بعد لقيت سي دي دونك بقيت لهنا ما قريتش لهنا بالكل دوكو باهي كي جيت لهنا من الاول سيتي تري كومبليكي على خاطر انا من العباد اللي ما نعرف حتى حد في فرنسا وقت طلعت ما عنديش فامي لهنا وحتى لو كان جا عندي فامي راني امبوسيبل نكون كلمتهم على خاطر انا من النوع اللي نحب جو مو ديميرد وحدي معناها وما نحبش هكا المزيه وهاني عملت وكوديت المروه ودرا شنو دونك هذاك الكل ما نحبوش دوكو قلت بون داكور اوكي جيت قلت قد كل شيء وحدي باش نعمل على روحي ساشون كو انا في تونس كنت بنيه دلوله شويه مش دلوله معناها محلوله مي دلوله دون لو سونس او تو سكي قضيت واوراق وفازت نتاع القباضه وبوستا والكل انا جو لي في با الحق بابا ربي فضلهولي هو اللي عمل لي كل شيء دونك انا كنت جوست نمشي نقرا ونروح هكا هو ذاك شنو اللي لازمني نعمل معناه دوكو نلقى روحي دو جور روندومان في فرنسا ما نعرف حتى حد ولازم نعمل كل شيء وحدي دونك ديجا الحق نتاع ربي من الاول جي في اون سولوكاسيون باش لو طون اللي فهمت روحي شويه ولقيت وين نسكن دونك لوجت وين نسكن جي شيرشي على لي جروب فيسبوك على سالت عباد حاولت ندخل هكا نعرف شويه ريزو نتاع توانسه لهنا دونك لقيت سكنت في فوايي ومن بعد بون مع الخدمه ومع ستاج مع عباد جدد كادر جديد كل شيء نبدل معناها سيتي با ايفيدون اما الحمد لله لاباس اي دونك لا الكونساي نتاعي هو ديجا لو بروميير كونساي حاولوا تعرفوا عباد قبل ما تجوا لفرنسا حاولوا مش لازم يكونوا اصحاب قراب مي او موان عباد اللي كي توصل لفرنسا تهز التليفون تسال على حاجه ينجم يجاوبك حتى باش تسال على اون ادريس ولا على كيفاش باش تعمل معناتها حاجه باهيه انك تكون تعرف عباد في فرنسا الحاجه الثانيه السكنه حاجه صعيبه برشا في فرنسا دونك يفو فريمون chercher bien à l'avance après نعرف توا ديما سي با ايفيدون خاطر ما انت بعيد و ا ديستانس ماكش باش نجم تلقى اما او موان كي تجي لفرنسا لو جور وتحط ساقيك على هنا تعرف روحك انت عندك دي فيزيت تمشي تقابل العباد باش تمشي تشوف الديار باش تمشي تشوف حاجه دونك حاجه حكايه اللوجمون صعيبه برشا بون ابخي كان طلعت سي دي اي في اللوجمون جينيرالمون السوسيتي نتاعك تكون غارون نتاعك والا باش تشوف اصحابك ولا شكون تعرف شي يعمل لك غارون على خاطر لي بروبريتير جينيرالمون ولا لي اجونس ايموبيليير يكزيج دوكو انك تكون عندك 3 فيش دو بي ولازمك اللويي لازمك تكون تخلص 3 فوا لو لويي ديجا معناه وساعات يطلبوا دونك لا في دامبوزيسيون والكل نتاعك مي كوم انت جيت في فرنسا باش يكون عندك الاوراق هذوما الكلهم كها وبعد اون فوا لقيت دار ديجا انت باش تفهم روحك باش تحس روحك ياسر سولاجي على الاخر عندك ان توا تحته هو ترتاح تنجم تاكل في عقلك وتفهم روحك باهي نجيو للحاجه الثانيه الماكله تولي طيب وحدك خاطر كان باش تمشي تتسيب تاكل البرا وكباب وليفريزون باش تتحل حله هي بيدها ومن بعد سبور ومن بعد ايش باش يلمنا عاد احنا توانسه سورتو كي نتحلوا في الماكله دونك ترد بالكم على الاخر في الريجيم اليمونتير نتاعكم Le rythme de vie il est très accéléré par rapport au تونس الدلول نتاع تونس ما ثماش هذيك بكرهبتك تهز روحك وتمشي لك البقعه اللي تحب عليها ودرا شنو خاطر حتى كان باش تعمل كرهبه في فرنسا تو فا غاليري خاطر سيركولاسيون على الاخر على خاطرك ديما ثم لي بوشون خاطر باش تنرفز على الاخر عندك مشكل كبير وقت اللي باش توصل للديستيناسيون تاعك حتى كان وصلت في الوقت نتاع الرونديفو باش تقعد تلوج ربع ساعه على بلاصه وين تتغار على خاطر افيك تري بو تشانس تلقى بلاصه بالوقت من الاول دونك اي كارتي دونك الحاجه الاخرى هي ترونسبور طياره على الاخر الريزو نتاع الترونسبور في فرنسا il est vraiment excellent انا جيتي امبرسيوني بار سا اي دونك باش تعمل باس نافيغو نتاعك عندك البلايص الكل يوصل لهم بريسك الترونسبور دونك تو نجم ترونسبور حاجه مزيانه برشا في فرنسا معناها
باهي هذه حاجة. الحاجة الأخرى اللي هي منين باش تقضي. باهي جينيرالمون باش تستسهل لي كوميرس دو بروكسيميتي، تلقى بحذاك سوبيريت، تلقى بحذاك كازينو، تلقى بحذاك مونوبري، تلقى بحذاك فرانبري. وي سا بو اتر انتريسون تحترك عندك ماغازان طيارة على الاخر الفازة، اما راك ماكش تقضي منها كل ديما مالوغوزمون معناها. العباد اللي يسكنوا في البانليو بتلقى بحذاهم عندهم لي سوبر مارشي الكبار كاستيل لوكلير وكارفور، واللي في بوست باريس عندنا الليدل هذايا يرحم والديهم كل شيء رخيص. تنجم تلقى نفس لي مارك تنجم تشريهم في ماغازان، معناها تلقى بريزيدون في جبن باغ اكزومبل، تنجم تلقى دانيت في الياغورت، اما ارخص شويه في ليدل من البرا سور معناها. ابخي كان تحب تاخذ دوطخ مارك اللي هما انكور موان شير سي انكور ميو معناها، راهو معناتها بالحق معناتها فما برشا يقولوا لي هو سي با ان بروميير شوا ومش نفس الجو ودرا شنيا. انا بيرسونيلمون الحق نتاع ربي معناها ما نقضي بريسك كل شيء من ليدل وما عندي حتى مشكل، ما مرضتش ما حتى شيء معناها. الخضره هي بيدها، كان نحب ناخذ بيو، البيو ارخص في ليدل. الا باغ كونطخ يا با دو بروميير شوا والكل بيو سي بيو معناها، دونك تنجم تدلل روحك وتاخذ بيو سون كو سا سوا ترو شير، على خاطر كان باش تمشي ناتوراليا ولا مونوبري باش تتشحط حتى هي بيدها. دونك القضيه باش تقضيو، انا ننصح شكون يقضي من ليدل. ابخي تنجموا تقضيو زيد من كارفور باغ اكزومبل ولا من اوشون، مي فو بروني لا مارك نتاع لو ماغازان معناها. باغ اكزومبل تمشي لاوشون باش تاخذ هذيك لا مارك اوشون تاع العصفور احمر، باش تمشي لكارفور باش تاخذ لا مارك نتاع كارفور، باش تمشي للكازينو باش تاخذ لا مارك تاع كازينو، مونوبري كيف معناتها. فوالا جيسي دو سيتي هكا اللي في مخي توا. اي دوكو هذوكم باش يكونوا ارخص، ça veut pas dire que la qualité خايبه، راهو معناتها بالحق مونجابل سافا. نجمو جوست تو فيت اتونسيون باغ اكزومبل في الجبن اللي هي حاجه حتى في تونس on fait attention à ça généralement، ناخذوا fromage à base de lait مش une préparation alimentaire، على خاطر les préparations alimentaires c'est très déconseillé. voilà donc هذه في الماكله. ensuite في الخدمه bon je vais faire vite، ما نحبش نعمل فيديو طويله برشا كما نحبكمش تقلقوا. في الخدمه راهم ils font la part des choses. bon généralement باش تلقى توانسه معاك الحمد لله على الاخر، على خاطر تحس روحك ماكش ديبيزي برشا، تلقى عباد تحكي بالعربي، تلقى عباد تنجم تفطر معاهم، تنجم تحكي معاهم. bon نحكي اون طون نورمال مش اون طون دو كوفيد راهو. par contre هما الفرنسيس ils sont un peu différents de nous. الحق نتاع ربي ils sont particuliers comme عباد معناها ils font la part des choses، ما كومش اصحاب. vous êtes des collègues دونك تقعد العلاقه نتاعكم دي كوليج. تلقى ساعات عباد اللي بالحق ما احلاهم على الاخر على الاخر على الاخر اللي هكا ينجموا يعلموا عليك الصحبه ويحبوك بالحق والكل، مي سينون il faut toujours garder une relation professionnelle. كل واحد يخدم على روحه، تحكي الحديث برشا لا تقلقي برشا لا معناتها بالحق il faut rester professionnel معناها. ما ايفيتي انكم تدخلوا معاهم في فكا لي ديسكوسيون العقيمين على الاخر نتاع الغاسيزم ونتاع الدين ونتاع رمضان، خاطر ساعات عندهم شويه بروفوكاسيون. donc éviter toutes les discussions stériles معناها. تعرف الموضوع ما عنده وين يوصل وكل واحد يخمم في حكايه ما يسالش الله يبارك وتعدى على روحك، فني با سونسي لا تقنع ولا يقنعك معناها هكا هاو. دونك فوالا جي اساي دو فير هكا لو تور رابيدمون على برشا حاجات. بربي كان عندكم اي كيستيون على اي حاجه قولوا لي. المره الجايه ان شاء الله نعمل اون اوتر فيديو باش نحكي على تو سكي سيكوريتي سوسيال امبو، هذوكم الديكلاراسيون، الاوراق اللي لازمكم تعملوهم، البيرمي دو كوندوير اللي لازمك تبدلوا في العام الاول سينو يتيح عليك، المستنيه وكل شيء. دونك جو اساي باش نعمل هكا كل مره اون فيديو نحكي لكم على شويه حاجات. كان عندكم دي كيستيون ولا على البلايص باغ اكزومبل في بيريز الفوق، في بيريز اللوطة، وين تسكن خير، les quartiers, je peux vous fournir les informations que j'ai. Je ne vais pas dire que باش نعطيكم معناتها باش نقولكم جنة ولا مش جنة ولا ديما باش نقعد رأيي أنا و de mon point de vue أنا و d'après mon expérience أنا يعني. après الحاجات اللي مش باش نعرفهم سي سور باش نقول لكم راني ما نعرفهمش و je vais essayer de me renseigner autour de moi. voilà donc نحب نقول لكم اللي جايين ان شاء الله جايه مبروكه. ان شاء الله vous allez vous plaire ici، وان شاء الله باش يعجبكم الجو لهنا. c'est une très belle expérience à vivre. الحق نتاع ربي معناها تونس نحبوها على الاخر، وبلادنا وعائلتنا والعباد اللي نحبوهم جينيرالمون غاديكا باش نفتقدوهم سي سور، باش نتوحشوهم برشا سي سور.
اما راهو سي اون ايسي في فرنسا راهو سي بور لا بون كوز معناها بالحق راهو على خاطر اون فا فيفر اون نوفيل اكسبيريونس كونفورم باهي باش نعيشوا عيشه مزيانه باش نتفرهدوا باش نعرفوا حاجات جدد باش نراو اون كولتور ديفيرونت باش نتعرفوا على عباد دو ديفيرونت كولتور اللي هي يمكن حاجه ما نجموش مش برشا عباد عندهم لا شانس باش يصير لهم في تونس خاطر هنا باش نعرفوا مش كان فرنسيس باش نعرفوا برشا دي ناسيوناليتي اخرين دونك فوالا سي اون تري بيل اكسبيريونس انا جونكوراج العباد باش يجيو لهنا باش يعيشوا الاكسبيريونس باش يبدلوا شويه من تونس يراو ياخذوا فكره على العالم براني باش يدخلوا بالرسمي في صلب الموضوع وفي قلب الموضوع بالرسمي على خاطر باش تعيشوا برشا ديزيكسبيريونس لهنا بالباهي وبالخايب نتاعهم نقعدوا ديما نتعلموا سي دي لوسون الدنيا كلها نتاعنا دي لوسون دونك كل مره نتعلموا حاجه فوالا نبوسكم ونقول لكم ا بيانتو تشاو تشاو